Okay، so هلا صار وقت العشاء على البحر، رايحين نتعشى. غيرت لبسي، لبست فستان ابيض انه يعني عروس وهيك، ولبست هاي الحلق، ويعني فستان كتير simple مع صندل لانه رح نكون على البحر. بصراحة شوب ورطوبة، بس it's okay. بس في فعالية مجهزتها بمناسبة ال anniversary. رح اقول لكم ايه، انت ما بتعرف، جايبة ورقة وظرف وقلم. نعم. Okay، وما خبرت غيث. Hi، good evening. ما خبرت غيث شو هي، بس هي فعالية صغيرة حلوة رح اخبركم عنها، بس ما رح تعرفوا شي عنها ولا رح نعرف شي عنها. حلو. Okay. Okay. حبيت فرجيكم لقطة من العشاء. شوفوا ال view ما احلى. طبعا اول ما وصلنا ال view كان احلى من هيك بكتير لانه كان عند الغروب، فدغري ركضنا مشان نلحق الغروب قبل ما يروح. صورنا صور حلوة، فهيك شوي وبنزل صور على الانستغرام. هلا جابوا لنا ال bites لبين ما يجيبوا ال starter والوجبة، بس يعني ولا اجمل، صوت البحر والمكان. يا جماعة، أنا بالعشاء تبع ال anniversary أنا جاي أشكي لكم. بالعشاء تبع ال anniversary جاي سارة عم تبهدلني ليش ما لبست، ليش ما لبست الشحاطة الديور. بصراحة أنا كنت حألبس الإرمس، بس كمان خطر لي نفس الشيء. صح؟ لأن خطر لي أنا إنه عشاء على البحر في رمل ومي مالحة والبسها، والله مش ظابطة، عم لبست لها هاي شحاطتي المفضلة. هي الشحاطة أنا شي يوم لزقها وحطيتها من بعد زبالة. عمري ورجيني شحاطتك. شوف. وين؟ شوف. شحاطة حمامات. لا، صندل. شحاطتي أحسن. صندل. مبدئيا فتنا على البحر وتصورنا صور وتعبينا الرمل. المهم ما علينا. ال outfit أنا كثير عجبني، ونحن ننزل صور، لا حدا يركز على الشحاطة. أنا نبهت. أنا الكومنتات كلها حتكون شحاطة هلا، والله شوف. والله الكومنتات كلها حتكون عن الشحاطة. شوف أنا قلت لكم أنا مشان ما أوسخها، والله ما راح أوسخها مشان صورة وبعدين خلص، لا خلص. تعرف شو نعمل لها Photoshop؟ تخيل حط اجر واحد ثاني. اجر ثانية قال شحاطة الديور، استغفر الله. الله بيني وبينكم ندمان، كان لازم البسها. بس عادي عادي. هلا عم حسسها انه الوضع عادي. فرجيهم ال outfit. شوفوا ال outfit يا جماعة. اول ما قل لهم مين جاب لك اياه. سارة جابت لي ال outfit. نار وشرار. So يا جماعة إيه كانت حتوقع. قلت لكم انه عندي فعالية صغيرة وكنت حاشرح لكم اياها، بس الفعالية طورتها شوي. تتذكروا يوم العرس كيف كل واحد عمل فيديو رسالة للتاني؟ فأنا كانت فكرتي إنه كل واحد يكتب رسالة للتاني وبعد سنة نفتحها، بس بعدين تذكرت إنه بالعرس نحن عاملين شيء بيشبهه بس فيديو. فاللي عملناه إنه كل واحد صور فيديو رسالة للتاني، وإن شاء الله السنة الجاية بنشوف الفيديو. فهذا الشيء رح يصير كل سنة. So إن شاء الله بالسنة الجاية بنشوف الفيديو، بينزل الفيديو، وبعدها بنصور فيديو تاني للسنة اللي بعدها وهيك. يعني عملت tradition، عادات وتقاليد لل anniversary. بس والله بس فكرة للعالم اللي حابة تعمل شيء مميز، ففيكن عن جد تجيبوا دفتر ورقة وقلم وظرف وتكتبوا رسالة لبعضكم، وكل سنة والسنة اللي بعدها تفتحوها وترجعوا تكتبوا واحدة تانية. فحسيت انه فكرة كتير cute وحلوة، بس احنا طورناها شوي، عملناها فيديو، بحس اريح للواحد انه يحكي. اخيرا اجى الاكل، steak و lobster. يلا يا رب يا رب يا رب. اوه قطع ممتاز. Okay قطع دوق. نشيل ال fat. لا ال fat لإلي. Okay. اوه طيبة؟ الحمد لله الحمد لله. Guys يا جماعة فجأة كبسة، تحط الإضاءة مشان يبين شوي بس ما مبين ليش. شوفي. Wow كبسة. لا ما تحط الإضاءة هيك، حطها straight. أيوه nice، we finished it. مش طبيعي يا جماعة، الجو مش طبيعي. شوف صرنا هون يومين، يوم بس نحن امبارح يعني استلمناه من اولته. كثير حلو الجو. شوفوا مطر يجي، مطر مطر يجي. والله تطلع هيك تحس انه ما بتشتي ولا شيء، بس اول ما تطلع عند الشمس شوف. استنى ادور لكم فلاش على شو اسمه، على شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ هذا شو اسمه؟ نار. نار. استغفر الله. المهم شوفوا شوفوا، والله كابسه كبس ما شاء الله. والله مشان هيك هني حاسبين حساب انه تكون محطوطة هاي، صح؟ والله nice. حبيت حبيت حبيت. شو بكره رايحين على مكان جديد كثير حلو ان شاء الله. بس هلا عم نستنى المطر يوقف مشان نقدر نمشي مثل عالم الناس. لا في حلو. ها؟ في حلو جاي غيري انا، يعني غير انا في جاي حلو ثاني. نستنى خلص ما عليك. لطشي حالك، لطشي حالك وعجب عليك، عادي عادي. شو اعمل؟ انا حلوة بدون مجهود، وجودي بيعمل mood، ضحكتي حلوة وبتفرح عند لحم خنزير يا سارة ولا غيث ياكل؟ اوف ما توقعت منكم صراحة. مين جابك تحلل اللحم والخروف ولا خنزير ولا شو اسمه؟ Excuse me, was the steak pork? No, beef. Beef. Beef؟ طلعت كذابة. Thank you. ما بدنا نطلعها كذابة. استغفر الله العظيم. لا لا، هي عم تتغالص علينا حلا. مبين انه هي عم تتغالص. نعم، انت شو بكي؟ انا معلقة. اي اي اليوم anniversary. ألو. لازم نكون cute. الو، احكي مع الناس منيح، ماشي؟ الو. اخ بس شوفوا هلا صار لي ساعة بتخانق مع وحدة، شوفوا طارت. مش طبيعي، مش حشرات. تكسير مرفوض. هلا انا بمشي عامل زلزال وجمالي هد جبال، هفضح عين اللي بيحسد، انا فوق الراس. طيب سامعة؟ راسة شال. سامعة؟ انا اخر اصدار بيجامة نوم. هنن ما بيعرفوا الترند هلا، ال style وال trend هلا. غريبة عم تدافعي. مين؟ انت. عم دافع عن شو؟ عني. دايما بدافع عنه. لا بس هنيك انت جايبتيها. ايه ايه تحط لك حلو. يلا. اوف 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 اوف. اهم شيء الشح. الحمد لله الحمد لله راحت الشطة. روح شيبة، روح جيبها. مبدئيا هي كابسة برا، بس انه روح جيبها. عم سوي هيك على اساس انه عشان ما ايه ايه، على اساس، على اساس، على اساس انه شعري مش خربان. احلى بيجامة نوم بلبسها بحياتي. طبعا لانه انا جايبتها. ما احلاك وتقول شيء ثاني. ما احلاك وتقول شيء ثاني. والله كثير حلوة. شو ما حكيتوا عن ال outfit انا كثير عجبني، وانا كثير مبسوط انه ساره اختارت لي اياه عشان ما يعني انا اطلع مسود وشي. شكرا.